حماتي حماتي نوسة اللي بدك تعملي قهوة؟ أنا يا عيني. اي والله ليلو. احنا شفنا طريقة بن الحموي للقهوة. بن الحموي لا بعده ولا قبله للأمانة. روعة، لهيك أنا فرجونا شو عندكم. لأنه أجنبية وشعرها أشقر. يا عيني. الطريقة. ركزوا معي منيح. بتجيب بن الحموي اللي هو ها، شايفين في أزرق أخضر. الكلاسيكي مال الهيل الخضراء. بنحط مالتين، مالتين من قلبك، واحد اثنين، وإذا بتحب حماتك تقسم نص. تحبي حماتك؟ ما بعرف والله، حدا بيحب حماته ما بعرف، الله أعلم. فرجينا الطريقة لنشوف. والله فكرة. هيك حتى القهوة تستسلم. وهلا والله اخترعت شيء جديد. للآخر. هذا البن الحموي كنا نستخدمه والله تعلمت. معلمة ما شاء الله عليها. بنخلطها شوي وبعدين ضروري. حموي. والله شيء بشهي، شيء فاخر، بس بدهم فناجيننا. والله طيبة. الله شو طيبة، بتجنن. اي والله. بعدك ما حدا يعمل قهوة. بعد القهوة الحموي ما في.